ما تاكلوش اللحم. ناكلوا على ما ناكلوش. انا بالك انا ناكل اللحم كل يوم، راه 7000 راه كيلو صاحبي. باه هاك انت تاكل يا هاك انت تاكل يا انت ما تاكلش ها؟ وانا استنى هاك انت هالي هالي. تعطيني ناكل العظم. انت وكذا ما تعرفش تاكل ولا العظم خير من اللحم. لا هاك العظم اعطيني اللحم. هذه ما تحكيهاليش ليا هذه.